بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بكم اعزائنا المشاهدين في حلقه جديده. هنتكلم النهارده على موضوع هام وهو الاسهال المزمن. اللي انا يهمني تطلع بيه من الحلقه دي هو ايه هو الاسهال، وهو الاسهال المزمن، وايه هي اسبابه، وازاي اعرف الاسهال المزمن اللي عندي ده حاجه تقلق او ما تقلقش. كل الكلام ده احب تعرفه، ولكن بعد الفاصل. هو ايه الاسهال الاول؟ خدها واحده واحده كده زي ما احنا بنبقى متعودين في كل فيديوهاتنا. الاسهال هو تغير في عدد دخول الحمام، تخش الحمام اكتر من المعتاد، او تغير في تماسك البراز ابتدى يبقى طري زياده عن اللزوم، ابتدى يبقى عامل زي الميه. هنا ابقى بقول ان انا عندي اسهال. طب امتى الاسهال ده يبقى مزمن؟ لو القصه دي استمرت اكتر من شهر. طيب، هل الاسهال المزمن ده ممكن يبقى اسبابه ايه؟ ممكن يبقى فيه اسباب بسيطه، زي مثلا قولون عصبي. في بعض الاحيان كتير بيبقى مرتبط بالاسهال، وفي بعض الحالات بيبقى مرتبط بالامساك، وفي بعض الحالات بينوع شويه امساك وشويه اسهال. او حضرتك بتاكل اكل معين مسبب لك الاسهال، زي الناس ان هم بياخدوا فايبرز كتير، خضروات وفاكهه، رغم انها حلوه بس لو كترتها زي عن اللزوم قوي قوي ممكن الفايبرز دي ما بتهضمش كويس، فممكن تعمل لك نوع من انواع الاسهال. لو حضرتك كحوليات، كافيين، كولا وشاي وقهوه باستمرار، مشروبات غازيه، كل الحاجات دي لو انت مدمنها يعني بتاخدها بكميات كبيره ممكن تسبب لك اسهال. ايه تاني؟ ادويه. بص في ادويتك، لو حضرتك بتاخد مضادات حيويه باستمرار ممكن تعمل اسهال. مسكنات، ست كبيره او راجل كبير وبياخد مسكنات لعظم او حاجه باستمرار ممكن يعمل له اسهال. اشهر دواء للسكر اسمه السيلوفاج، ده من الاسباب اللي ممكن تعمل اسهال. لو لا قدر الله حد بياخد كيماوي، علاج كيماوي، برضه ممكن يعمل اسهال. كل الكلام ده الاسهال ده انا ما عنديش معاه مشكله. انا بقى المشكله في الاسباب التانية للاسهال المزمن. زي ايه؟ زي القولون التقرحي، ممكن يعمل اسهال ويعمل كمان دم في البراز، يبقى البراز كله دم. اورام زي الاورام السرطانيه سواء في القولون او اورام لمفاويه في الامعاء. ايه تاني؟ الضرن من الحاجات المهمه قوي، ممكن يعمل اسهال مزمن. مرض حساسيه القمح، لو في بعض الناس بيبقى عندهم حساسيه لاي حاجه فيها قمح او اي حاجه من مشتقات القمح يجي لهم سوء امتصاص ويجي لهم اسهال مزمن. ايه تاني؟ الناس اللي عندهم خلل في البكتيريا بتاعت الامعاء، ان البكتيريا الضاره اكتر من البكتيريا النافعه، زي ما احنا قلنا واتكلمنا عليها في حلقه مخصوص عن صحتك في اكلتك، هتظهر لك قدامك دلوقتي في الفيديو ده فوق، اتفرج عليها. الناس دول لما بيحصل لهم تكاثر للبكتيريا الضاره في امعائهم بشكل كبير ممكن يعمل لك اسهال مزمن. ايه تاني؟ الناس اللي عندهم بعض الامراض اللي ممكن تسبب اسهال مزمن، زي السكر ممكن يعمل اسهال، زي زياده هرمون الغده الدرقيه. وده ساعات جات لي مريضه من قريب، ست دي لفت لما غلبت ما حدش عارف سبب الاسهال اللي عندها ايه. انا على طول في الحاجات التحاليل البسيطه اللي عملناها في الاول طلع على طول عندها هرمون الغده الدرقيه عالي وعالجناها وبقت زي الفل. فبرضه من الحاجات اللي ممكن تاثر الموضوع ده. برضه الالتهابات المزمنه في البنكرياس دي اسباب نادره. في اسباب بسيطه قوي على فكره ممكن تبقى موجوده وتعمل اسهال بالذات في الاطفال. ديدان زي حاجه اسمها كابيلاريا، زي بعض الديدان الاسكارس، كل الحاجات دي ممكن تعمل وجع في البطن وتعمل شويه لخبطه وتعمل اسهال. ايه تاني؟ طفيليات زي الجيارديا، اشهر حاجه الجيارديا دي في الاطفال وفي الكبار. الجيارديا دي من الحاجات اللي ممكن تعمل لك اميبا، والجيارديا من الحاجات اللي ممكن تعمل اسهال. طيب، هي ديت الاسباب. طب انا كمريض اعرف منين ان الاسهال اللي عندي ده من النوع المقلق لازم اروح للدكتور على طول دلوقتي حالا ولا لا؟ شوف يا سيدي، لو في اي حاجه من الاعراض اللي انا هتكلم عليها دي مصاحبه للاسهال المزمن، زي ايه؟ ارتفاع في الحراره، الم شديد في البطن في منطقه معينه، لو في دم في البراز، لو في مخاط في البراز، لو في تعنيه كل شويه رايح جاي على الحمام، لو في فقدان في الوزن، كل حاجه من الحاجات دي لو في اي حاجه منهم موجوده لا، انا لازم اجري على الدكتور على طول بسرعه عشان اعرف ايه سبب
الاسهال المزمن اللي عندي. كده كده هتروح، بس امتى اجري؟ تجري وتهرول لو في اي حاجه من الاعراض اللي انا قلتها دي كانت موجوده. طب التشخيص ازاي؟ التشخيص لازم ابدا الاول زي ستيب وايز، خطوه خطوه. اول حاجه تحليل البراز البسيط هيكشف لي لو الراجل ده عنده صديد عالي في البراز، افكر في امراض فيها التهاب في جدار القولون. لو عنده طفيليات هتظهر، لو عنده ديدان هتظهر. حاجه البسيطه. السي ار بي بتاع الالتهابات مهم قوي ان انا اعمله. مهم قوي اعمل تحليل غده درقيه زي ما انا قلت. مهم قوي اعمل تحليل سكر. مهم لو شكيت في حساسيه قمح اعمل التحليل بتاع حساسيه القمح. دي المجموعه الاولانيه بتاعتي. لو لقيتها مفيش فيها مشاكل ابتدي اخش على المجموعه الثانيه. برضو ما انساش صوره الدم. صوره الدم مهمه قوي، عشان لو العيان ده عنده انيميا مع اسهال مزمن ده يدل ان في حاجه، لا حاجه سيريس، حاجه خطيره. المرحله اللي بعد كده المناظير، هي منظار المعده. بنحب ناخد عينات من جدار الاثنى عشر عشان لو حسيت القمح، او منظار القولون مهم قوي برضه عشان اشوف لو في اورام في قولون تبان، لو في قولون تقرحي يبان. كل الكلام ده مهم جدا. برضه الجزء بتاع الامعاء الدقيقه ده بحتاج اشوفه. لو المعده كويس والقولون كويس وما عنديش مشكله، ابتدي افكر يكون في مشكله في الامعاء الدقيقه. في هذه الحاله ممكن نعمل حاجه اسمها يعني رنين مغناطيسي على الامعاء، او نعمل حاجه اسمها كبسول اندوسكوبي. كبسوله ديت كبسوله كده كاميرا قد حبات الانتيبيوتيك كده، بيبلعها بتصور الجهاز الهضمي كله. فلو عنده تقرحات ولا حاجه في الامعاء الدقيقه او اورام ممكن تبان. دي تقريبا الفحوصات يعني كده ملخصها. يعني ما يهمنيش قوي كمريض تعرفها، دي شغلانه الدكاتره، بس انا عشان عارف ان في دكاتره بيتفرجوا فبحب اديهم حته ليهم كده عشان تبقى معلومه تفيدهم. طب علاج الاسهال المزمن نمرة 1 علاج السبب. علاج الاسهال المزمن علاج السبب. انا بزعل قوي لما الاقي يجيلي روشته من دكتور ومريض عنده اسهال مزمن يكتب له علاج من غير ما يشخصه او من غير ما يعمله فحوصات. والعيان ده بياخد الاسهال يقول لك انا خدت فلاجيل وخدت انتينال وخدت ادويه اسهال كلها وما بتحسنش. ما هو ده اسهال مزمن، مش هينفع فيه لا فلاجيل ولا انتينال ولا الكلام ده. فمهم قوي فحوصات. اعمل فحوصات اللي انا اتكلمت عليها كطبيب، وده شغلانه الطبيب مش شغلانه المريض. يعني انا مش هعمل الفيديو ده عشان تروح تشخص نفسك. انت بتشوف الفيديو تعرف عندك اسهال مزمن، تقوم رايح للدكتور يبتدي هو يحدد ايه سبب الاسهال المزمن اللي عندك ده ويعالجه. فلو قولون تقرحي يبقى علاج قولون تقرحي، لو طفيليات يبقى علاج الطفيليات، لو ديدان يبقى علاج الديدان، لو اورام يبقى علاج الاورام، لو ضرن يبقى علاج الضرن. لو عالجت سبب يبطل العجب يبقى تخف، ده الاسهال المزمن ينتهي تماما. لو قولون عصبي في الاخر كل ده طبيعي، هو العمليه قولون عصبي، هو علاج القولون العصبي هو اللي هيعالج الاسهال. موضوع مهم جدا ودكاتره كتير بتحتاس فيه موضوع الاسهال المزمن ده، ويفضل العيان يا عيني عنده اسهال مزمن بالسنين وهو مش عارف ايه السبب عنده، عشان ما بنمشيش على الخطوات الصح وما تعلمناش صح. اتمنى يا جماعه لو عجبكم الفيديو ده تعملوا لايك، واللي ما اشتركش في القناه زي كل ما بنقول يشترك في القناه ويفعل زر الجرس عشان كل ما ننزل فيديو يجيله تنبيه ان احنا نزلنا فيديو جديد. يلا اشوفكم في حلقه قادمه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.